وفي أول يوم من رمضان. اللهم لا تجعل هذا الشهر يمضي هباء منثورا كغيره، واجعله يمضي ونحن كالصفحة البيضاء، وأعنا على صيامه وقيامه. إن شاء الله رمضان مبارك علينا وعليكم يا رب. اليوم حبيت هيك أعمل جو حلو بالبيت، وحبيت أنزل على القناة، إن شاء الله تنال إعجابكم. نحضر هلأ الأكلات اللي بدنا نقرقشهم بالسحور وبعد الإفطار. عندي هون تمر، عندي مكسرات، عندي جوز، عندي تين مجفف، عندي مشمش مجفف، عندي راحة. خلوكن معي شوفوا ترتيباتي لآخر الفيديو. حطينا الجوز، هون حطينا هون الراحة، هون حطينا التينات. بنرجع لها بنكمل كل شي بدنا نحطه. هلا هون خلصنا. هلا هون بدنا نحط التمرات. هلا خلصنا التمرات. هلا هيك خلصنا التمرات. كمان عندي التمر كمان محشي بالشوكولا، جايبته جاهز. هلا هيك خلصنا كمان هدول. هلا بنكمل. وهلا هيك خلصت انا كل الزينة في البيت. خليني اورجيكم كيف زينت بيتي. حتى جبت لها الشجرة شوية زينة هيك، طلعت حلوة. والفينيتو ما بنحسن من دونه طبعا. حتى أنا زينت من برا بس ما شغلت الضوء. هلأ إن شاء الله نشغله بكرة. كل عام وانتم بخير يا رب، رمضان كريم علينا وعليكم. إن شاء الله بنشوفكم فيديوهات أكلات رمضان وفيديوهات حلوة إن شاء الله. كل سنة وانتم سالمين يا رب. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد. هاي جبنا المي. وهيك سحورنا أول يوم رمضان. إن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والعافية يا رب.